الله أكبر. الله أكبر، ما شاء الله. اللهم بارك. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة سبحان الله، سبحان الله. وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة وبشر الصابرين وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. واو سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. الله أكبر. اللهم زد فزد. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام. الله الله أكبر. الله أكبر. أحسن ما شاء الله. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا. سبحان الله. الله أكبر. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. وداعيا إلى الله. ما شاء الله. الله أكبر. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. وداعيا إلى الله. سبحان الله. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله.
والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى. الله أكبر الله أكبر. اللهم زد فزد. أحسن. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى. الله أكبر الله أكبر. ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا الله أكبر. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر. وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله